التمرين ده هو مش افضل تمرين قادر انك تعمل فيه حركه الشولدر اكستنشن، لان البروفايل فيه بتاع توزيع الاحمال هو مش افضل حاجه. تعالوا نشوف الكلام ده في البايوميكانكس وازاي الاحمال ممكن ان هي تتنقل. وده نتيجه لان الفالكرم اللي هو مفصل الكتف بيكون مكانه هنا، واللاين اوف فورس بتاعت الدمبل عايز ينزل لتحت كده، فهنا المسافه بتكون صفر، فمفيش تفعيل اصلا على العضلات بتاعتنا. لكن المسافه هنا بتفضل تزيد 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 كل ما ببعد الدمبل عن الفالكرم اللي هو المفصل، لحد ما بتيجي هنا بتكون ابعد مسافه ممكنه. فالتحميل على العضلات بتاعت اللاتس واللونج هيب بتاعت الترايسبس بيكون اعلى حاجه، وهنا بتكون اقل حاجه. ففي الجزئيه دي ما بتستفدش قوي بالوزن اللي انت بتكون حاطه، لان هو بيكون خفيف، وطبعا باقي المدى الحركي كله ما بتستفادش بيه، فبتستفيد بس بالجزء الصغير اللي هنا. فبكل بساطه ممكن تبدل التمرين ده اللي هو بيستهدف عضله اللاتس بتمرين زي البول اوفر بس بالكيبل. يعني تمسك الكيبل في الماشين بالشكل ده وتمسك من فوق وتنزل لتحت. انت هنا خدت المدى الحركي الكامل من اول لما بتمسك البار من فوق لحد ما بتنزل لتحت. فهنا البروفايل بتاع التمرين ده بيكون افضل، وبرضه بنعمل نفس الحركه اللي هي الشولدر اكستنشن، بس هنا بنعملها واحنا واقفين، لكن هنا بنعملها واحنا نايمين. فهي دي برضه الشولدر اكستنشن. وكده عرفنا نحلل التمرين ده ونشوف البروفايل بتاعه ونعرف هو بيستهدف انهي عضلات، وكمان في بدايل تانية افضل ليه ممكن ان احنا نستخدمها. وبس كده، لايك وفولو اللي جاي كتير.